ورا شاكيره، عباد الله شاكيره، وحكم عليها القضاء، كانت غتدخل السجن وفي الاخر ما دخلتش للسجن. راكم ما تكونوا عارفين الناس اللي عايشين في اوروبا، surtout الناس ديال اسبانيا، غتكونوا عارفين شنو وقع في النهار ديال المحكمة ديال شاكيره. خلصت الملايير الملايير باش ما تدخلش للسجن. يعني هذه شاكيره وتعاقبت. كريستيانو رونالدو وفاش دار يعني مسكين الاغلاط، عاوتاني كان غيدخل السجن وفي الاخر خلصها غرامه، ولكن ما كانوش على غرامة ديال 100 مليون 200 مليون، كنهضروا على الملايير. كريستيانو رونالدو راه كان خلص فيها 15 مليار، وشاكيره واقيلا هي خلصت واحد 10 ديال المليار. يعني تخيلوا معايا، راه الشهرة كتطلع فوق السحاب، كيسحب راسو صافي راه وصل للدنيا، راه صافي راه كلشي ديالو. راه ماشي كلشي ديالك اختي اخويا، نعلو الشيطان. انا تنقولها لكم، شوفوا، انا ماشي جيت هنا نعطي النصائح لانه المخير فيكم في عمره اكثر من 18 عام. انا ما جيتش نعطي النصائح، ولكن انا جيت ما عرفتش هاد الهضرة واش ديال بصح ولا ماشي ديال بصح. قال لك تم الرفض.